وبابا مسكين كيطبطب عليا وكيقول لي ان شاء الله غيكون خير، راك خدمتي، راه سيدي ربي راه شاهد، ما تخافش. ديك الساعة كيقول لي 19:45، وانا كنسمع ديك 19:45، يا ربي تسمح لي، حطيت ديك المصحف هيدا ومشيت كنجري، بديت كنسجد وكنبكي وكنغوت وكنقول يا ربي هادشي بزاف، هاد النقطة بزاف. وهذه واحد هذا الرقم واخا كيبان بسيط، مثلا غا اربعة ديال الارقام، وانما هي كتخول لك بزاف ديال les opportunités. مثلا كتفتح لك بزاف ديال البيبان، د les bourses، د القراية على برا. اللي مثلا مسكين معدوم، ما عندوش والديه، ما عندهمش الامكانيه، الا جاب مثلا نقطة مزيانه غتكون عنده الفرصة حتى هو يلتحق مع الناس اللي عندهم الامكانيه. كتعطيك مستقبل. بالنسبة للباك، فاش كنت داخله بديك المبدا ديال bac en poche، الباك في الجيب، صافي غادي نخدم شوية وغادي نجيب النقطة ديالي. مع كندخل الباك كنقول نخدم شويه، وانا ديك الساعة تصدمت، كنقول هادشي ما خصوش الخدمة شويه، خصو الخدمة بزاف. وديك الساعة تماك زيرت راسي في الاول، بديت الدرس اللي كيتحط كنخدمو. وماما اللي كانت مسكينه تخلات على بزاف د الاحلام ديالها غير باش تكون ربة بيت، اللي تخلات على بزاف ديال الطموحات وخلات وراءها une carrière اللي حتى هي مسكينه كانت تقدر تكون حاجة كبيرة لولا الولاد، اللي مسكينه هي تخلات طوعا، تخلى على بزاف د الاحلام ديالها، وجهت كاع الانتباه ديالها ولادها. وكنظن بانه الحمد لله سيدي ربي كافئها بزاف هاد الولاد اللي خرجوا لها، لا انا لا اختي. عيال ال rattrapage، ne vous inquiétez pas، عطاكم سيدي ربي فرصة اخرى، ما تستريساوش، خدموا مزيان، حيت انا مأكده بانكم نتوما الا عملتوا جهدكم في الحاجة وخدمتوا ودمرتوا وبغيتوا القرايه، ديك العشق اللي الا حيد لك شي واحد بحال يحيد لك الاكسجين، انا مأكده بانه سيدي ربي غادي يباركم في العمل ديالكم. وماشي غير الخدمه، خصكم ايضا تكون عندكم نيه حسنه ونيه صافية مع الناس كاملين، حيت une fois انت غتكون مزيان سيدي ربي 100% غتبارك لك في العمل ديالك. une autre chose هي انتم خصكم تخدموا، خصكم تكافحوا، وانا مأكده بانكم ان شاء الله، je suis sûre et certaine بانكم غتجيبوا الباك ديالكم. بالنسبة للناس اللي سقطوا في الباك، هانيه، c'est pas la fin du monde، راكم ربحتوا عام، راه ما ضاع لكمش، ما تخافوش، راه c'est pas un effort اللي ضايع. انا كنعرف بزاف د الناس اللي سقطوا في العام ديالهم الاول، هما دابا هما كيفرحوا معنا بالباك ديالهم، حيت هما ما اكتسبوش غا معرفه، وانما اكتسبوا المعرفه، اكتسبوا ال mentalité، اكتسبوا واحد ال connaissance، واحد ال changement اللي drastique في la personnalité ديالهم en général. donc انا فرحانة لهم بزاف، بالخصوص هما حيت نجحوا، حيت الحمد لله دابا هما نجحوا وعوضوا على العام ديالهم اللي فات.